بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد. أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ونصلي ونسلم على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكم هو جميل أن يتنقل المؤمن من دوحة إلى أخرى، يأخذ فيها العلم، يسمع فيها كلام الرحمن وبيان ولد عدنان عليه الصلاة والسلام. أبشروا وأملوا أنتم أيها الحضور في روضة من رياض الجنة، بها يسعد المؤمن وبها يشرف سمعه، فلا يكترث الذي يجلس فإنه في رياض الجنة. ونسأل الله عز وجل ألا يحرمنا وإياكم فضله. إن الدوحة الماضية لربما سمعتموها بين المغرب والعشاء، كان فيها ترهيب من دار حمى الله عز وجل هذه الوجوه منها. وإننا في هذه الدوحة في جانب الترغيب يدعو فيها الشيخ إلى المشتاقين أو المشتاقين إلى الجنة، يدعوهم إلى أن يكون مجلسهم هو الذي أعده الرحمن وهيأه سبحانه وتعالى لأهل الإيمان. المشتاقون هو عنوان لشيخنا الفاضل طلال بن فالح الدوسري، إمام خطيب جامع الجزيرة بالرياض وعضو الدعوة والإرشاد بوزارة الشؤون الإسلامية. فحيا الله الشيخ وجزاه خيرا وأثابه على مجيئه، ولا غرابة من الشيخ، فهو صاحب سهم وسباق في هذا المضمار. أسأل الله ألا يحرمه أجر هذه المشاركة، ما دعوناه إلا استجاب، فرفع الله قدره وغفر ذنبه وسدده وإياكم. أترك المجال للشيخ داعيا له ولكم بالقبول في القول والعمل، فليتفضل مشكورا مأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نبرأ من الثقة إلا بك، ومن التوكل إلا عليك، ومن الأمل إلا فيك، ومن التسليم إلا لك، ومن التفويض إلا إليك، ومن الرضا إلا عنك، ومن الذل إلا في طاعتك، ومن الصبر إلا عند بابك، ومن الرجاء إلا لما في يديك الكريمتين، ومن الرهبة إلا لجلالك العظيم. لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. سبحانك ربي عدد ما أحاط به علمك، وخطه قلمك، وأحصاه كتابك، وبلغ فيه لطفك، وأدركه بصرك، وقهره ملكك، ووسعته رحمتك، ورضيته نفسك. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد أن أكرمتنا بخيرة الإخوان. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت،
ولك الحمد بعد الرضا. أحبتي في الله، نشهد الله جل وعز الذي يرانا ويعلم سرنا ونجوانا أن أرجى عمل بعد توحيده سبحانه وتعالى نعلم فيه أننا فيه بإذن الله صادقون هو الحب في الله، فنشهده أننا نحبكم في الله، ونسأله جل وعز كما جمعنا فوق هذا الفرش وذكرنا فوق العرش أن يجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى ووالدينا ووالديكم من جنته. أحبتي في الله، نسأل الله ونحن نحبه ألا يعذب قلبا أحبه، ولا عينا بكت من خشيته، ولا يدا وحدته وارتفعت تقول موافقة للسان والجنان لا إله إلا الله. نسأل الله ألا يعذب لسانا يلهج بذكره، ولا عين تبكي من خشيته، ولا قلبا يشتاق إلى لقائه، ولا أقداما جاءت إلى مثل هذه المنتديات ترجو ما عنده، ترجو رحمته وتخشى عذابه. أيها الأحبة، أيها الإخوة، رجالا ونساء، نحن وإياكم في مضمار، والمضمار يحتاج إلى منافسة وإلى مسارعة وإلى مسابقة وإلى سعي. يستحق هذا المضمار كل ذلك، ويحتاج منا إلى همة، والهمة تحتاج منا إلى إيمان. والمطلب والمضمار وتلك الهمة ليست للهو ولا لعب، وليست لتكاثر ولا تفاخر، إنما الهمة لسباق وغاية عظمى وهدف لملك عظيم ارتبط بالواحد الذي على العرش استوى. لا مستراح لصاحب تلك الهمة ولا قرار له إلا في يوم المزيد. ارتبط به إرادة وشوقا وحبا وإخباتا وإنابة، لا مستراح كما قلنا إلا تحت ظل شجرة طوبى، ولا قرار له إلا في يوم المزيد. كلما استطال الطريق تذكر حاديا يحدوه إلى مقعد صدق عند مليك مقتدر، وهو قول الحق تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. إن أولئك همتهم تطير إلى تلك المنازل، لأن همتهم ليست لحظ فاني في هذه الدار، لأن همتهم لا تدور حول الأنتان والحش، وإنما تدندن حول العرش. همته هناك تدندن حول العرش، هناك في الحياة التي تليق بمن باع نفسه لله، لأنه عرف من هو المشتري وما هو الثمن المبذول لهذه السلعة، من أجله حصل البيع. إنها الجنة، إنها دار الرحمن التي خلقها بيده وجعلها مقرا لأحبابه. فهيا أيها الغالين إلى ذلك السباق، هيا لنجاور الرحمن في تلك الدار التي غرسها جل وعز بيده، وجل وعز قال لها: تكلمي، قالت: قد أفلح المؤمنون. فهيا
من أقرب الطرق ومن أسهل الطرق، فكما أن سير الدنيا نقطعه بالأقدام، فإن سير الأخرى نقطعه بالقلوب والأعمال الصالحة. قال الإمام يحيى بن معاذ رحمه الله كلام جميل، قال: قلب من التقوى خراب، قلب من التقوى خراب وعمل كالسراب، ثم تطمعون في الكواعب الأتراب، هيهات هيهات فأنتم سكارى بغير شراب. ما أكملك لو بادرت أملك، وما أجلك لو بادرت أجلك، وما أقواك لو خالفت هواك. يا هذا لقد أعظمت المهر وأسأت الخطبة. إنها الجنة دار الكرامة أحبتي في الله، فهيا نعمل لها بقدر المقام فيها. فوا عجبا للجنة كيف ينام طالبها، وعجبا للجنة كيف يكسل عن العمل خاطبها. كيف والله جل وعلا يقول عنها: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. جاء في الحديث القدسي عنه صلى الله عليه وسلم أن الله جل وعز قال: أعددت لعبادي الصالحين، أعددت. يا الله، عندنا مرض هو مرض الكثرة، وكأننا نتكلم عن الأسماء والصفات فنمررها كما جاءت. لا، هذا الحديث قف وفتش في أسراره. أعددت، من المعد؟ الله. التاء تاء الفاعل، لعبادي. يا الله، انظر الإعداد للعباد. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اقرأوا ذلك في قول الله: إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ويقول أيضا بفيه صلى الله عليه وسلم وهو الذي لا ينطق عن الهوى: ألا انتباه، انتبهوا، هل من مشمر للجنة؟ أين المشمرون؟ ورب الكعبة، وليس بمكذب عليه الصلاة والسلام حتى يقسم، وإنما دائما القسم يا عباد الله يأتي بعده أمر عظيم. ورب الكعبة إنها ريحانة تهتز ونور يتلألأ وقصر مشيد ونهر مضطرد وزوجة حسناء. فقال الصحابة: نحن المشمرون نسوا المشيئة لأن القلوب طارت شوقا إلى الجنة، فقالوا: نحن المشمرون. قال صلى الله عليه وسلم لهم: قولوا إن شاء الله. فقالوا: إن شاء الله. إنها الجنة التي اشتاق لها جعفر، اشتاق لها جعفر وهو يحمل لا إله إلا الله بيمينه فقطعت، فحملها بشماله فقطعت، فضم لا إله إلا الله على صدره وهو يقول: يا حبذا الجنة واقترابها طيبة وبارد شرابها. إنها الجنة التي دندن حولها عليه الصلاة والسلام وزرع حبها في قلوب أصحابه. نسأل الله إخواني في الله ألا نحرم بذنوبنا من تلك الدار. إنها الجنة التي تتجلى عليها طلعة الرحمن البهية
اشتاق لها الصالحون من هذه الأمة كما ذكرنا، فاشتاقت لهم. اشتاقت الجنة لسلمان، وقبل ذلك لعلي بن أبي طالب، واشتاقت لعمار. أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. تشتاق لهم لأنها الجزاء الفريد الرفيع من الله جل وعلا لهم ولمن صدق من عباده إلى يوم الدين. إنها الجنة التي لا يسأل بوجه الله غيرها لكرامتها عنده سبحانه وتعالى. إنها الجنة التي اشتاق لها أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وسلف الأمة من بعدهم. اشتاق لها أنس بن النضر وهو يخاطب عمر وسعد وابن معاذ، يخاطبهم ويقول: واهل لريح الجنة يوم أنزكمت أنوفنا من جيفة الدنيا، لأنهم اشتاقوا للجنة فاشتاقت لهم، ووجدوا رائحة الجنة وهم يمشون على الأرض. إنها الجنة التي اشتاق لها ربيعة بن كعب، وهو خادم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يقدم له حذاءه ووضوءه. فقال يوما من الأيام، وهو درس لنا كيف نتعامل مع العمال والخدم، كيف ندخل السرور على قلوب أولئك يعودون دعاة، يعودون وقد تعلموا منا أخلاقه صلى الله عليه وسلم. إنه يقول له: يا ربيعة سلني. وربيعة لمن لا يعرف ربيعة من 70 أهل الصفة من الفقراء الذين ينامون في المسجد ويأكلون من الصدقة. فقال له: سلني يا ربيعة. لو قال أريد زوجة لما كان عتب، لو قال أريد مالا لما كان عتب، لو قال أريد بيتا أريد دابة لما كان عليه من ملام، إذ فقير، وكما يقول العامة من كريم لا مستحق. ولكنه قال: أريد مرافقتك في الجنة يا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. انتهينا الآن. قال: أو غير ذلك؟ سبحان الله. خلاص عرفت يا ربيعة أنك تريد الجنة أو غير الجنة. لو قال كما قلت لكم لما كان عليه ملام، فقير متعذب في المسجد، ومع ذلك قال هو ذاك: لا أريد إلا مرافقتك في الجنة. فما تركه عليه الصلاة والسلام. قال: يا ربيعة. قال: لبيك يا رسول الله. قال: أعني على نفسك بكثرة السجود. إن المشتاقون للجنة كثير. فهذه نسيبة بنت كعب العامرية التي ذهبت أم عمارة مع المصطفى صلى الله عليه وسلم، امرأة تداوي الجرحى وتسقي العطشى وتخدم وتضمد خلف الجيش. فلما انكشف الجيش وسقط عليه السلام من البغلة وكسرت رباعيته وسالت دماؤه وتطهرت الأرض بأزكى وأغلى دم على وجه الأرض، بل في التاريخ من قيام الساعة، من خلق آدم إلى قيام الساعة، وهو دم المصطفى صلى الله عليه وسلم، أخذت ترسا وجاءت درعا جسديا بين يديه صلى الله عليه وسلم. فلما رأى الرجال وقد فر بعض منهم رضي الله عنهم عندما جاء خالد من خلف الجبل وأغار عليهم وحصل ما حصل وفر من فر من الصحابة، قامت رضي الله عنها بين يديه صلى الله عليه وسلم ثابتة كثبات الجبال، راسية كرسو صم الجبال. فقال لها وهو يرى الرؤوس تطير والأطراف تقطع والدماء تسيل: سليني يا أم عمارة. قالت: أسألك مرافقتك في الجنة.
قال صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعلها معي في الجنة، اللهم اجعلها معي في الجنة. فقالت: والله ما أصابني بعد اليوم، ما أهمني ما أصابني بعد اليوم، لأنها اشتاقت للجنة رضي الله عنها. إن المشتاقون للجنة كثر. يقول أبو سليمان الداراني رحمه الله أحد الصالحين، يقول: بينما أنا أصلي الليل، اسمع، بينما أنا أصلي الليل إذ ذهب بي النوم وأنا ساجد. يقول: فإذا أنا بحوراء قد ركلتني برجلها وقالت لي: حبيبي أترقد عيناك؟ والله جل وعز ينظر إلى المتهجدين وهم يتهجدون. كيف ترقد والله جل وعز ينظر إلى المتهجدين وهم يتهجدون؟ بؤسا لعين آثرت لذة النوم على مناجاة العزيز الكريم. حبيبي قم فقد دنا الفراق. حبيبي وقرة عيني أترقد عيناك وأنا أربى لك في الخدور منذ كذا وكذا. يقول: فوثبت فزعا من توبيخها استحياء وقد عرقت، ولقد أنشدتني شعرا حلاوته في قلبي وسمعي، أتطلب مثلي وعني تنام؟ ونوم المحبين عنا ملام، لأننا خلقنا لكل امرئ كثير الصلاة كثير القيام. إنها الجنة التي اشتاق لها عطاء السلمي رحمه الله، فجلس يوما في مجلس مبارك مع مالك بن دينار، فقال عطاء: يا الله، انظروا إلى مجالس أولئك كيف يقضون بها الأوقات، في زمن نحرنا الأوقات على غير القبلة إلا من رحم الله. قال عطاء: يا مالك، ألا تشوقنا للجنة؟ قال: بلى يا عطاء، يا عطاء السلمي، والكلام لنا جميعا وليس لعطاء وحده. يا عطاء، إن في الجنة حوراء يتباهى أهل الجنة بحسنها، لولا أن الله كتب على أهل الجنة ألا يموتوا لماتوا من حسنها. يقول الراوي: فلم يزل عطاء السلمي كمدا من قول مالك 40 يوما. يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من طلبت ومن خطبت بذلت ما تحوي من الأثمان، أو كنت تدري أين مسكنها جعلت السعي منك لها على الأجفان. إنها الجنة التي اشتاق لها يزيد الرقاشي رحمه الله، فقال يحدث في مسجده أنه بلغه أن نورا سطع في الجنة فلم يبق موضع إلا وبلغه ذلك النور. فقال أحد الحاضرين: يا شيخ، هذا نور من؟ قال: نور حوراء ضحكت في وجه زوجها فأضاءت له الجنة. وكان في ناحية المسجد شاب يسمع لهذا الكلام من الشيخ يزيد الرقاشي. قال الراوي: فلم يزل ذلك الشاب يشهق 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 حتى فاضت روحه إلى الله. أنا ما حسدت الكافرين وقد غدوا في أنعم ومواكب وقصور، بل محنتي ألا أرى في أمتي عملا نقدمه صداق الحور. سيعلم الجمع يوم القيامة، وأنا وأنت يختي في الله منهم، من هم أولى الناس؟ من هم أولى الناس يا رجال؟ سيعلم الجمع يوم القيامة من هم أولى الناس بالخيرات الحسان. إنهم من طيب الله لهم الدنيا بمعرفته وطيب لهم الأخرى بمعذرته، فتلذذوا بالدنيا بطاعته وغدا يتلذذون في رياض مغفرته. وشراب جنته من التسنيم والزنجبيل والكافور والسلسبيل، فساروا على المطايا من شكره
حتى وصلوا إلى العطايا من ذخره. فيا من باع منا الحبيبة بالبغيضة، لقد دعاك السلام، لقد دعاك السلام إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام. فانظر من أين تجيب، أتجيبه من الدنيا أم تجيبه من الآخرة؟ فإن كنت ذا قلبين فاجعل أحدهما للدنيا والقلب الثاني للآخرة، وإن كنت ذا قلب واحد وهو الصحيح فاجعله لأولى الدارين بالنعيم والمقام. فأعمر القلوب قلب من يطلب الجنة ويشتاق للجنة، وأخرب القلوب قلب من عمر الدنيا على حساب الآخرة فكره أن يخرج من العمار إلى الدمار. فلا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أحبتي في الله، لو رأت العقول بعيون الإيمان نزهة الجنة لذابت شوقا إليها. فيا من يفرون كما في مثل هذه الأيام من حرارة الشمس ولهيب الصيف، فيؤثرون الظل على تلك الحرارة ويأتون إلى المصائف، جدوا في دار الفناء لتدخلوا بعد رحمة الله دار البقاء، دار النعيم المقيم. واسمع من كملت عليها السلام من النساء عندما قالت قولا ذكره الله جل وعلا في كتابه إلى قيام الساعة: رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. فاعمل لدار غدا الرضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها، قصورها ذهب والمسك تربتها والزعفران حشيش نابت فيها، أنهارها لبن محض ومن عسل والخمر يجري رحيقا في نواحيها، والطير تغدو على الأغصان عاكفة تسبح الله جهرا في نواحيها. من يشتري الدار بالفردوس يعمرها بركعة في ظلام الليل يخفيها، أو سد جوعة مسكين بشبعته في يوم مسغبة عم الغلا فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. وأختم بكلام جميل لابن القيم رحمه الله، قال: لما علم الموفقون ما خلقوا له وما أريد بإيجادهم رفعوا رؤوسهم، فإذا علموا الجنة قد رفع لهم فشمروا إليه، وإذا صراط الجنة المستقيم قد بان لهم فاستقاموا عليه، ورأوا أن الغبن كل الغبن بيع ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر في أبد لا يزول ولا ينفد بصبابة عيش، إنما هو كأضغاث أحلام أو كطيف زار في منام، إن أضحك قليلا أبكى كثيرا، وإن سر يوما أضحك وإن سر يوما أحزن شهورا. آلامه تزيد على لذاته وأحزانه أضعاف مسراته، فيا عجبا من سفيه في صورة حليم ومعتوه في صورة عاقل، آثر الحظ الفاني على الباقي النفيس، وباع جنة عرضها الأرض والسماوات بسجن ضيق بين أرباب العاهات والبليات، ومساكن طيبة في جنات عدن تجري من تحتها الأنهار بأعطال ضيقة آخرها الخراب والبوار، وباع أبكارا عربا أترابا كأنهن الياقوت والمرجان، باعهن بمسافحات أو متخذات أخدان، وباع خمر لذة للشاربين
بشراب نجس مذهب للعقول، وباع لذة النظر إلى وجه العزيز الكريم الرحيم بالنظر إلى وجه كل قبيح وذميم، وباع سماع الخطاب من الرحيم الرحمن بسماع المعازف والغناء والألحان، وباع الجلوس على منابر اللؤلؤ والياقوت والزبرجد في يوم المزيد بالجلوس في مجالس الفسق مع كل شيطان مريد. ويظهر الغبن إذا حشر المتقون إلى الرحمن وفدا، وسيق المجرمون إلى جهنم وردا. فليتصور كل واحد منا رجلا كان أو امرأة أنه قد حرم من ذلك النعيم، وما أعد الله لأوليائه من بين العباد من الإكرام، وما ادخره لهم من الفضل والإنعام، وما أخفي لهم من قرة أعين لم يقع على مثلها بصر ولا سمعته أذن ولا خطر على قلب بشر. وهناك يعلم أي بضاعة قد أضاع يوم أن يرى أن القوم قد دخلوا ملكا كبيرا في جوار الكبير المتعال، فهم في الجنات ونعيم الجنات يتقلبون، وعلى الأسرة يجلسون، وعلى الفرش يتكئون، ومع الحور يتنعمون، وبأنواع الفواكه يتفكهون، يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون. هناك يوم أن ينادي المنادي يا أهل الجنة، وقد استقرت بهم الأماكن في قصور تجري من تحتها الأنهار، أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. هناك يظنون أن هذا هو أعظم النعيم، فإذا النداء يتجلجل يسمعه أهل الجنة: يا أهل الجنة، إن لكم عند الله موعد يريد أن ينجزكم. أيها المشتاقون للجنة اسمعوا ذلك الموعد. فيقولون: ما هو؟ ألم يبيض وجوهنا؟ ألم يثقل موازيننا؟ فيقال لهم: بلى، ولكن هناك موعد الزيارة في الوادي الأفيح. فيقومون للزيارة مسرعين، فإذا الكراسي من الذهب والكراسي من الفضة وكثبان المسك قد أعدت لهم في الوادي الأفيح في مكان الزيارة. هناك يجلسون ينتظرون، فإذا الرب جل جلاله من فوقهم يقول: السلام عليكم يا أهل الجنة، السلام عليكم يا أهل الجنة، السلام عليكم يا أهل الجنة. اللهم اجعلنا ووالدينا ممن يسمع السلام في دار السلام ويحظى بتلك المنازل. فيقولون: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فيقول: يا أهل الجنة سلوني. قالوا: يا رب قد رضينا عنك فارض عنا. قال: لو لم أرض عنكم ما أدخلتكم جنتي فسلوني. فيقولون: يا رب نريد أن تعيدنا إلى الدنيا. فيقول: إني كتبت أنهم إليها لا يرجعون فسلوني. فيجتمعون على طلب واحد، طلب سام يستحقونه. يقولون: يا رب أرنا وجهك ننظر إليه، الوجه الذي تركنا من أجله الحرام، الوجه الذي تعبدناك به يا الله، الوجه الذي عبدناك، الوجه الذي خشيناك،